صباح النور والسرور. كيف الحال؟ كيف الأحوال؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، في أحسن الأحوال إن شاء الله، وتكون أموركم هانية. جينا أختي هنا، خاصنا نفاكسيو شي وراق باش غدا يصيفطوا إن شاء الله عند ماليهم. جينا الشركة، دايرين الحليوات هنا، داكشي ديال دايرين ال décoration، داكشي ديال Noël، Schokoladen. Wo? Ich will anschauen. Ja, aber darfst du nicht nehmen. الشوكولات، قالت لك بنتي شافت الشوكولات. يلا هزي شوكولاته. Ich möchte den. Dann nimm. هزي شوكولاتة. في ريحه الماكلة هنايا، جاني الجوع. Mama, was يوم الحد ما كاين حد. داير ال décoration بعدا. هانتوما هنا تيخدم من ال Geschäftsführer ديال الشركه. داك ال fauteuil بلا رجلين مسكين، كان عندي في الدار، رجليه باقيين عندي. عرفتي اش دايرين هنا؟ خاويه. هنا دايرين الشوكولاتات. جوليا، هزيتي شوكولاته؟ هزيت شوكولاته. Ich will erst einen Weihnachtsmarkt essen. ايش؟ Ja, schnabbel, schnabbel, schnabbel. عرفتو شحال من صباح دوزتو هنا؟ كنت شحال هذا ملي كنت يقول لي اجي عاوني وديري formation باش تخدمي معايا، كانت هذه هي بلاصتي. كنت هنا وكانت هنا واحد النمساويه من النمسا، ما بقاتش خدامه هنا، مشات في حالها. ايوا كنت نجي هنايا تنبقى نحل البراوات، تنستف داكشي على حساب كل واحد. كان تيقول لي جاوبي، تعلمني كيفاش نجاوب في التليفون وندوز الخط. ايوا داكشي الساهل، وداكشي الصعيب ما كنتش نعرف ليه. قال لي ديري مدرسه وتبقاي ديري يومين عندي و3 ايام في المدرسه. ساعاتي راسي ما تيدخلش لي هادشي ديال الحسابات راسي اختي مع السوشيال ميديا. جبت معايا الشعيبيه اللي DD crème، لحقاش الشركة ديال les cosmétiques كاينه تحت من هاد الشركة هادي، كاينه من التحت. جبت معايا les DD crème، واعرين البنات. Les DD crème ديالنا واعرين واعرين، ما كنديرش ليهم la pub بزاف، والله الا ظالماهم، واعرين les DD crème. جبت معايا الشعيبيه جوج وجوج جبتهم، وحده بغيت نديها معايا لطاليان واحد السيده، ووحده بغيتها انا. هادو كاين 40 وكاين 44، ال dark وال medium. ديروهم من فوق l'écran solaire، فيهم SPF 15، SPF 15، يعني تيحميوكم. 15 ما كافياش، خاصكم ديروا l'écran solaire من التحت وديروا هذه من الفوق. تتعطي اللوين واعر في الوجه، تتعطي واحد فيها تتبيغمونطا مع ال couleur ولا مع اللون ديال وجهكم. DD crème واعرين. انا غنحط لكم ال lien منين تشريوها، راه فيها التخفيض. المهم ال medium، ال medium على حساب الناس اللي عندهم la peau فاتح، اللون فاتح، البيضات اللي برونزيات شويه. اما السميرات ياخذوا ال dark اللي هي 44 dark. È tanto scontata، قال لكم ليفيو tanto scontata. راه ناقصين ليها بزاف DD crème، راه دايرين ليها تخفيض زوين. الا بغيتو تجربوها، زوينة البنات، واعره، تتبيغمونطا مع ال couleur ديال وجهكم. تتحطيها في وجهك تتاخذ اللون ديال وجهك وتتعطيك واحد اللوين زوين. كتحماق عليها الشعيبيه، تقول لك تعطيني اللوين زوين في وجهي. راه هي اللي وصاتني، قالت لي جيبي لي معاك جوج وجيبي معاك واحد السيدة في الطاليان وحده. انا جبتها ليها، جبت لهم كلهم 40 وانا جبت لي ال dark 44، لحقاش انا ماشي بيضة. هادو 40 ال medium الناس اللي عندهم ال couleur ديال الوجه بيض، و 44 الناس راه فيها SPF 15، كتحمي من اشعه الشمس، كترطب، ضد التجاعيد، لعاب الحلزون في المكون الاول، يعني عندكم بومبا ديال les vitamines زوينة بزاف، زائد اللوين بحال دايرة fond de teint. Sunshine, sunshine, sunshine. I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now. Yeah. Everything I want might be a miracle. I know I'm never coming down. I don't gotta worry about a single thing. I to know. It's so incredible. Hi. I'm finally letting go. Up, up and away I go. I found my road right on time. Now I know what it feels like to shine like gold. Up, up and away, yeah, we go. I don't gotta worry about a single thing. I can feel the light coming down on me. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. I don't got a care in the world right now. Higher than the ceiling, breaking through the clouds. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. Yeah. I got sunshine. I got sun. شعيبيه تقطعتي؟ لا لا، انا ما تنتقطعش. انا ما عندي مناش نتقطع اختي. Dico così la batteria va veloce il vostro. Si scarica. هو قريب يودن، بقات ليه 10 دقائق. انا فين ما ودن، ما زربانه، هانيه، لو ودنو بالسلامه ورحمه. تقطعات الشعيبيه. Lass ihn in Ruhe. عاتي الخبز. البنات اللي كيسولوا على les plaques وال boucleur وال séchoir، اخيرا الشركة جاوبتني وطلبتوني نجيب لكم شي برومو تكون هي هذيك هميزه ديال بصح. هاد المرة جايبه لكم 45% البنات، 45%، ما هي 40، ما هي 30، 45% بال code promo اكرام 45. اصلا ال site اللي كنجيب لكم هو ارخص site، زيادة على ذلك ناقص 45%، يعني غتاخذوهم بنص الثمن. اصلا ال site اللي كنجيب لكم هو ارخص site ديال Golden Curl، غير اللي ما بغاش تشري. انا غنوض نتيستيهم معاكم ونوريكم الطريقة ديال الاستعمال ونوريكم الانواع اللي كاينين، ولا بغيتو تاخذوا شي. البنات، les plaques عندكم فيهم ال garantie à vie، يعني حياتكم كاملة ال garantie à vie à vie à vie. انا عندي اكثر من 6 سنين وباقين هما هما، ما تبدلوا، ما مشات منهم سخونيه، باقين هما هما، ما تبدلات حتى حاجه. ال garantie على حسابي البنات، على حسابي، ما تتبدل فيهم حتى حاجه. plaques professionnelles ديال الصالونات، ديال les coiffeurs و les coiffeuses، ديال الناس اللي كيصايبوا الشعر لل client، زعما شي حاجة اللي professionnelle تخدمي بها في الدار وتخرج لك الشعر. لا ال boucleur لا les plaques. ال plaques اللي بال vapeur كيصلحوا للناس اللي تيخرج لهم الشعر مخشب وواقف. هادو فيهم ال vapeur، كديري هنايا ال vapeur في هاد البلاصة هادي كما كتشوفوا، كتعمريها بالماء وكديري الماء وكيخرج لك ال vapeur منهم، كيخلي الشعر مhydraté، كيخرج الشعر مhydraté بحال دايرة ليه سيروم، بحال دايرة ليه يعني مhydraté بداك ال vapeur اللي فيه. المهم بنات، 45% والله العظيم ما تلقاو بحال. من طبيعة الحال عندنا، ما تنساوش ليا ال séchoir ب l'infrarouge. هانتوما شوفوا هذا الضوء الاحمر اللي تيبان لكم هنايا هو l'infrarouge اللي ما تيتلفش الشعر، ما تيحرقش لينا الشعر. واخا كنصايبو به brushing ما كيتلفش لينا الشعر وما كيحرقش لينا الشعر. séchoir professionnel فيه ال bocoutou مجموع، كيخرج الشعر مسبسب. انا غندير معكم ال test دابا. شعري راه ما مشوطش وغسلته غير البارح، والله العظيم الا البارح. هانتوما شوفوا les racines كيفاش كيتيدموا عندي، وغسلته غير البارح. هانتوما شوفوا، غادي نصايب معاكم واحد la partie بال séchoir وغتشوفوا على عينيكم كيفاش كيخرج الشعر. راه واعر واعر واعر، séchoir professionnel. انا غنوريكم في الفيديو الجاي. والغزالات ديالي، ها نتوما 3 دقائق بالحساب، 3 دقائق، 3 دقائق بالحساب بالحساب البنات. درت المشطه ديالي 3 دقائق بالحساب، تيتسرح لك شعرك بال brushing، بال séchoir. شوفوا معايا، شوفوا معايا على التسريحه كيفاش كيتسرح الشعر بالزربه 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 بهذا السوشوار ديال Golden Curl. بالزربه كيتسرح لك الشعر، بالزربه كديري brushing. واللي شعرها خفيف بحال شعري وما فيش ال volume، راه غير ال brushing كافي كافي كافي، السوشوار كافي، كيدير لك ال brushing اللي باغية انت. ها نتوما شوفوا معايا بالزربه البنات، بالزربه كيتسرح الشعر. سوشوار واعر واعر واعر. اللي ما عندها السوشوار وما عندهاش باش تنشف الشعر وباش تنشف شعر بنياتها وباش تنشف شعر ليها، تاخذ هاد السوشوار وفيه ال garantie à vie à vie، يعني ال garantie حياتك كامله. اي حاجة وقعات كيبدلوا لك السوشوار، كيعطوك سوشوار جديد. اي حاجه، غير السوشوار قادي الغرض، قادي الغرض. السوشوار كيرطب لك الشعر وكيسبسب لك الشعر. هانتوما شوفوا معايا، شوفوا معايا حتى كذلك دوك ليونات اللي فيه على لمعة كيخرجوا في الشعر، كيخرج لك الشعر مصايب مزيان غير بالسوشوار. عاد لا زدنا les plaques من فوق السوشوار، من بعد ما نشفنا بالسوشوار زدنا les plaques، ما نقولش لكم على لمعة كتخرج في الشعر، كتخرج اللمعة ديال بصح، اللمعة ديال بصح. شوفوا، professionnel، ما عندنا ما نقولوا فيهم، plaques professionnelles. اللي عندها الشعر مخشب والشعر ناشف بزاف، كنصحها بهادو ديال ال vapeur. هادو ديال ال vapeur راه كاينين في ال site، واصلا ال site اللي كنحط لكم والله العظيم الى ارخص site، بلا برومو بلا والو، هو ارخص site. زيادة على ذلك البرومو ديال 45%، راه انا ما بغيتوش تاخذوا 45% البنات. ما هي 30، ما هي 40، ما هي 25، ما هي 20، 45%، يعني غتاخذوهم بنص. وعندنا طبعا les plaques gold، وكاينين ال rosé قلت لكم، وكاينين النقريين، على حسب نتوما اللون اللي كيعجبكم. هما راه بثلاثة بحال بحال les plaques. من طبيعة الحال ملي كندوزو على الشعر ال plaque، هاد ال plaques باش زوينين رقاق، كيشدوا لكم من الجدر. ها نتوما شوفوا من الجدر وانتوما هابطين كيخرجوا. شوفوا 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 على لمعة كتخرج في الشعر، شوفوا معايا على brillance كتخرج في الشعر. يا سلام يا سلام يا سلام. وتدويزه وحده ما تفوتيهاش، تدويزه وحده، تدويزه وحده. شوفوا معايا على لمعة كتخرج في الشعر، شوفوا على brillance، شوفوا معايا على brillance كتخرج في الشعر. les plaques واعرين واعرين واعرين، كنصايبوا بهم. درت la trace في شعري، ماشي مشكل، انا غنوريكم. انا دابا باغا نوريكم غادية فين. شوفوا معايا كيفاش كيخرجوا الشعر، الخفة اللي كتخرج في الشعر البنات. شوفوا معايا البنات، شوفوا معايا، شوفوا معايا، شوفوا معايا كيفاش كيخرجوا الشعر. شوفوا معايا على لمعة كتخرج في الشعر وعلى خفه كتخرج في الشعر. شوفوا معايا. طبعا انا ما عنديش سالف عبله، ولكن هاد جوج زغيبات اللي عندي فرحانة بهاد les plaques، لحقاش ما تيحرقوش ليا شعري. يعني دوك جوج زغيبات اللي عندي محافظة عليهم بهاد les plaques. ملي كنبغي نصايب شعري ما كنبقاش نخمم ونخمم، كنعرف راسي بانني غنصاوبهم plaques اللي ما غيحرقوش ليا الشعر. دابا غادي ندير معكم partie بال boucleur. ها نتوما شوفوا معايا، ال boucleur راه كاين في المغرب. بالنسبة للناس اللي في المغرب، انا غنحط لكم منين تشريو ال boucleur. كتحسبوا 10 ثواني بالحساب، 10 ثواني. والزوين في هذا ال boucleur ما فيش ال clips، غير كدوري وكيجي معاه واحد les gants في الكرتونه ديالو، كيجي معاه les gants اللي كديريها في صبعك باش ما تحرقيش. هانتوما شوفوا معايا، شوفوا معايا كيفاش كيخرج الشعر مبوكلي وزوين. شوفوا معايا، شوفوا معايا، وانا غادي نصايب الجهة الاخرى. وشوفوا معايا les boucles كيفاش كيخرجوا بال boucleur. ال boucleur راه كاين في المغرب. les plaques وال séchoir و les plaques بال vapeur للاسف ما كاينينش دابا في المغرب، لحقاش stock مسالي، ولكن نهار يكون stock غادي نقولها لكم. ال boucleur فقط كاين في المغرب. الا بغيتو هذا ال boucleur غتلقاوه في الرقم ديال الواتساب اللي كنخلي لكم. لا بغيتو ال boucleur، كما كتشوفوا كيخرج les boucles soft وزوينين. هانتوما شوفوا معايا les boucles كيفاش كيخرجوا soft وزوينين زوينين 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 les boucles اللي كيخرج هاد ال boucleur، وكيعطينا حتى واحد la brillance في الشعر. boucleur واعر، وانا في نظري نتوما ديروا اللي عجبكم وديروا اللي حبيتو، ولكن انا في نظري اللي بغات تاخذ وتاخذ الهميزه، تاخذ ال pack اللي فيه ال boucleur وفيه les plaques. هذاك ال pack يطلع عليكم رخيص وزوين، يعني عندك ال boucleur وعندك les plaques في نفس الوقت وناقص 45%. الغزالة ديالي، بغيتو الشعر bouclé، ها هو كتشوفوا فيه. ها les boucles كتشوفوا فيهم. بغيتو الشعر simple، ها هو الشعر simple كتشوفوا فيه كيفاش كيخرج. ما بقى ليا الا نقول لكم استافدوا من ال code promo اكرام 45، غتحيد لكم 45% من الثمن الاصلي ديال هاد المنتوجات. غير لما بغيتوش تاخذوا soit ال séchoir، soit les plaques، soit ال boucleur، soit les plaques بال vapeur، هادو كلهم البنات ناقصه فيهم 45% بال code promo اكرام 45، غتحيد لكم 45%. ما تنساوش تكتبوها في ال site، غنخلي لكم ال site اللي باش دومونديو من خارج المغرب، هو هذا اللي فوق من راسي، هذا هو ال site. منين تاخذوا راه الشركة كاينه في فرنسا، يعني الا كنتو في اوروبا راه في ظرف 5 ايام 6 ايام كتوصلكم la commande ديالكم بسرعة زعما. يعني اي حاجة وقعات ليهم عندكم garantie à vie، كيرجعوا لكم فلوسكم ولا كيرجعوا لكم plaques ديالكم يعاودوا. قلت لكم ال garantie à vie، à vie، à vie، يعني اي حاجة وقعت البنات كيبدلوهم لكم ولا كيرجعوا لكم فلوسكم. وانا متاكدة ما يوقع لهم والو. انا شوفوا اكثر من 6 سنين وما عندي، 6 سنين عباد الله، 6 سنين. وهادو هما باش كنخدم معاكم les collaborations 6 سنين هادي، وانتم كتشوفوني كنهضر لكم على نفس les plaques، وهما هادو. ما عاودوا صيفطوا ليا وحدين جداد، ما عاود شريت وحدين جداد، ما عاود دومونديت وحدين جداد. هادو هما les plaques ال gold اللي كتشوفوني كنصاوب بهم ديما، هما باش صاوبت لكم دابا. ما كيوقع ليهم والو، professionnel، professionnel. حيد عليا من دوك les plaques اللي بالتيتان واللي بالسيراميك واللي كيحرقوا الشعر وكيدقدقوا الشعر. هادو مصاوبين من pierres précieuses اللي كيخلي الشعر ما يتحرقش لينا، وعندهم من طبيعة الحال السيروم ديال الشعر، وعندهم سبراي ديال الشعر anti-Hitze. الا بغيتو تاخذوهم راه كاينين حتى هما en promotion. هذا مكان اللي بغات تاخذهم ما حد la promotion كاينه. الغزالات ديالي واجدين، جايبه لكم ناقص 45%. يعني على ما بغيتوش تاخذوا les plaques، عندنا ديال ال vapeur وعندنا les plaques gold ب la pierre précieuse، بواحد الحجرة spéciale اللي ما كتحرقش لينا الشعر، وعندنا ال boucleur. غير ما بغيتوش تاخذوا، غير ما بغيتوش تاخذوا 45% راه ما تتكونش، ما تتكونش، ما تتكونش. يعني اللي بغات تاخذهم هذه هي الفرصة والمناسبة انها تاخذهم. غنخلي لكم ال site وما تنساوش تكتبوا في ال code promo اكرام 45، غتنقص لكم 45%. عندنا ال boucleur، عندي ال rosé وعندي les plaques gold، كاينين ثلاثة الالوان، كاين ال rosé وكاين ال gold وكاين النقري يعني ال silver. يعني اي لون نتوما عجبكم خذوه، راهم بثلاثة بحال بحال. وكاين ال pack اللي تيجيو فيه هادو بجوج، يعني ال boucleur gold و les plaques gold، هذاك هو ال pack اللي ننصحكم تاخذوه، هو ال pack اللي زوين وكيطلع رخيص منين كتاخذوه.